بسم الله الرحمن الرحيم يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان
يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان
Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman. Ya Quddusu Jalli Jalalu Salli wa sallim ala Nabil Aman.